ياسر عرفات اجى عندنا على البيت، كنا ساكنين في الكويت في السبعينات، وطلب من والدي دعم مادي. والدي رفض. استغربت، بقول له بابا ليش ما دعمت ياسر عرفات؟ قال لي يا ابني الكفاح نوعين، مسلح وعلمي، احنا هنكافح كفاح علمي. كانت رسالة المرحوم واضحة، أي شاعر عايز يزدهر يجب أن يكون شاعر منتج، عشان يكون منتج يجب أن يكون عنده صناعة، عشان يكون عنده صناعة لازم يكون عنده تكنولوجيا، عشان يوطن التكنولوجيا لازم يكون عنده تعليم مهني وتطبيقي. هاي رسالة لكم. امشوا 15 سنة لقدام، 84 تخرجت من أمريكا، رجعت على الكويت، اشتغلت مع والدي. قال لي بياع في المعرض. قلت له بابا أنا مهندس. قال لي بياع في المعرض. المهم بدينا من الصفر، مشوار طويل مع المرحوم من سنة 84 لل 90، مشوار جميل جدا علمني فيه كل ما يستطيع. في سنة 84 كمان قدم المرحوم لطلب للحكومة الإسرائيلية لبناء أول كلية مهنية في نابلس، ارتفض الطلب سنة 84. امشوا فاست فورورد سنة 90. سنة 90 كانت سنة سيئة جدا بالنسبة لي. 5/4/90 توفى المرحوم، وفجأة تغيرت حياتي تماما. كان عمري 26 سنة، والدي كان عامل إمبراطورية، احنا كنا ساكنين في الكويت ومعتبرين انه خلص حياتنا في الكويت الى الابد، وانا بدي اخذ محل المرحوم ونكمل هاي الشركات اللي هو بداها وكل شيء تمام. ما توفى المرحوم بنكمل. فاست فورورد 4 شهور، 2/8/1990 دخل صدام على الكويت. الكويت صار فيها غزو من طقطق لسلام عليكم. باختصار شديد اتبهدلنا. احنا كنا وكلاء سامسونج في الكويت، وضعنا المالي كان ممتاز، كنا عائلة مرتاحة والحمد لله كل شيء تمام. في خلال 4 شهور ضليت أنا قاعد بالكويت، وطبعا أول شيء صار بعد وفاة المرحوم اتبنيت الرسالة تبعت المرحوم. صارت رسالتي مؤمن بها تماما، وقلت أنا من اليوم الطالع راح أكمل الليجاسي تبعت المرحوم. طبعا احنا في هذه الأثناء بدأت النهب والسرقات تحصل في الكويت. خسرنا كل معارضنا، كل مخزوننا، كل الذمم تاعتنا. وقعدت أنا في الكويت أحاول إني أنقذ كل ما أستطيع إنقاذه، لأنه خلاص كان والدي لسه متوفى وحسيت إنه لازم أعمل إشي. فقررت أضل قاعد بالكويت أثناء فترة الغزو، وقررت إني أحاول أنقذ كل ما يمكن إنقاذه. وأهلي طلعوا على عمان. بين شهر 8 وشهر 1 عملت 32 رحلة بين الكويت وبغداد. كل رحلة كنت أخذ فيها 10 تريلات أنقل بضائعنا من الكويت لبغداد، لأنه كانت مخازننا عمالها بتنسرق وبتنهب وهيك شيء. فصرت أوديها لبغداد. الرحلات كانت طبعا بتريلات، كل مرة أطلع معي 10 تريلات، كل تريلا مليانة بضائع. فنعبر عن طريق الحدود الكويتية العراقية. طبعا قصص أشكال ألوان في هذه الفترة. واحدة من القصص إنه إحنا انمسكنا مرة بعد حظر التجول، فمسكونا حطونا في السجن في المخفر في صفاوي على الحدود. 24 ساعة دخلنا على السجن أنا والعشر سواقين، لأنه إحنا كسرنا خلقة حظر التجول. لقيت الشباب اللي في الزنزانة كلهم دم، فأنا فكرت إنه كان في تعذيب. اتضح إنه هم كلهم دم لأنه كانوا مقملين. فأنا ارتعبت، اضطريت أضل واقف 24 ساعة. عمري 26 سنة ولسه عمالي بحاول أستوعب شو عماله بصير معايا. تاني يوم ناداني مدير النقطة، طبعا هو كل اللي عايزه كان كم من تلفزيون، فأعطانا فطور ملوكي وأطلق سراحنا ورحنا كملنا المشوار. 24 مشوار. واحدة من المشاوير شريكنا الكويتي الله يسهل أمره انقبض عليه من قبل الحكومة العراقية. الحكومة العراقية أي واحد كان معاه فلوس عم بعطي المقاومة الكويتية أو معاه ساتلايت فون إعدام. فمسكوا ابن شريكنا الكويتي وقرروا إنه يعدموه. فأنا رايح عنده عشان يمضي لي بعض الورق عشان أقدر أطلع البضائع من الكويت لبغداد. ففهمت إنه هو انحبس. فقررت إني أنزل على مخفر النزهة عشان أكفله. عمالي بضحك أنا وزميلي، بقول له إحنا كنا بالكويت
هم يكفلونا، هلا احنا رايحين نكفلهم. ففعلا رحنا على مخفر النزهه، دخلنا على المخفر نحكي لآمر المخفر بدنا نطلع فلان الفلاني. قال انت شو علاقتك فيه؟ قلت له شريكي. بالصدفه مدير المخفر طلع بيعرفني من بغداد، لانه انا كنت ابيع تلفزيونات سامسونج في بغداد. فقال لي انا راح اعمل لك معروف، اطلع من هون وعمرك ما ترجع، والا حضطر اقبض عليك لانك شريكه. طلعت نزلت على بغداد، رحنا على شفنا الجماعه القانونيه اللي احنا بنعرفهم ببغداد. باختصار شديد قدروا يجيبوا محامي، والمحامي تبعنا راح جاب راجل تكريتي اللي هو كان طبيب صدام حسين الخاص. تو ميك ا لونج ستوري شورت، راجل تكريتي شرط علينا انه يطلع شريكي مقابل انه هو يقدر ياثث مستشفى الحكمه، لانه صدام حسين كان معطيه فيري سبيشال بيرميت عشان يبني مستشفى خاص. وفعلا راح جاب طلب مني طلبات عديده جدا، كان بده اسانسيرات وامبولانسز وسويتشنج سيستمز لهذا، ووافقت له على كل الطلبات بس يطلع شريكي. فعلا قال لي خليك ببغداد، نزل طلع شريكي، رجع بعد اسبوع قال لي يلا تعال على الكويت على فندق السفير يوم الاربعاء. رحت على فندق السفير يوم الاربعاء، لقيت شريكي الكويتي بتبهدل ماكل ضرب ليوم الضرب. اعطوني اياه، طلعت قلت له يلا حنحط لك سياره نطلعك عن طريق الحدود السعوديه تروح خلاص. قال لي لا بس احنا لانه عندنا بنك الكويت الوطني فلازم ناخذ الماكروفيلم، فخليها لبعد بكره. قلت له اوكي بعد بكره بجيك بنطلعك تطلع بالسياره عشان نخلص. والله شاف فعلا بعد يومين رحت له على البيت كمان مره، واللي بيقولوا لي السيد عصام انحبس. لا حول ولا قوه. شو عمل هالمره؟ قال دعا الست وماتت. وين موجود؟ في المخفر الثاني. رجعنا نزلنا على المخفر، لقينا عصام بالزنزانه، واهل المتوفى جماعه فلسطينيين محترمين جدا. فبقول لهم يا اخي هذا الزلمه اكيد ما كان في نيته. فمأمور مخفر قال هذا لازم يروح على السجن في بغداد. يا عمي مشان الله مش عارف شو. المهم اختصار شديد اهل المتوفى قالوا لي الزلمه اختيار كبير. قال لي عمي انت مين؟ قلت له انا فلان ابن فلان. ولا هو بقول لمأمور مخفر بقول له يا زلمه هدول جماعه محترمين، احنا خلص متنازلين عن حقنا في امي. مأمور مخفر اصر قال له لا لازم يصير في العقاب. المهم حاصله دفعنا الدية المطلوبة، طلعنا ابن شريكنا ووديناه عن طريق لندن. قلت له هالمرة إذا بتعمل شيء غلط أنا راح أقتلك. المهم طلع راح على السعودية ونفذ. ضليت أنا بالكويت لغاية 14 يناير 91. خلصت الحرب ودخل الكواليشن وضلوا يضربوا في العراق للأسف لغاية أبريل. في أبريل 91 تحررت الكويت. يوم ما تحررت الكويت طلعنا احنا مديونين 25 مليون دولار. كل بضايعنا سرقت، فلوسنا كلها نهبت، الزمم تبعتنا كانت كلها رايحه. فالحكومه الكويتيه طبعا قررت انه تسامح كل التجار بالنص. فاحنا من سنه 91 لسنه 2000 رجعنا نسدد ديون لمده 9 سنين. اخذتنا 9 سنين لقدرنا نسدد ديوننا للكويت. في هاي الأثناء بيجيني تليفون من الحاكم العسكري الإسرائيلي بيقول لي أيمن أنا بدي إياك تيجي عندي على نابلس بدي أحكي معك. بقول له أوكي. حملت حالي نزلت على نابلس، ولا الحاكم العسكري بيقول لي أيمن والدك كان قدم على رخصة لبناء كلية في فلسطين من 10 سنين، وهلا إحنا راح نعطيك الرخصة هاي. طبعا إحنا طالعين من حرب مفلسين وحالتنا بالويل. فبقول له طب شو المناسبة؟ بقول لي الانتفاضة بدنا نلم الأولاد من الشارع، فإذا بتعمل أنت مدرسة بركي بنلم شوية أولاد من الشارع. طبعا أنا بالنسبة لي كان موضوع ممتاز. طلعت من عنده رحت أخذت بليسنجز من ياسر عرفات من الحكومة الفلسطينية على قطعة الأرض اللي أعطونا إياها في عصيرة 20 دنم. وفعلا بديت أفكر كيف بدي أعمل كلية الحجاوي في نابلس. بديت أبني فيها من حوالي 94 خلصت سنة 2000. الصندوق العربي، البنك الإسلامي للتنمية، الصندوق السعودي للتنمية، الأوبك فاند، كلهم تبرعوا بحوالي 25 مليون دولار. مؤسسة الحجاوي حطت 2 مليون دولار، وحوالي 25 مليون دولار اجت من الصندوق، والحكومة الألمانية برضه مشكورين. والآن
كلية الحجاوي فيها حوالي 2000 طالب، بينما كلية الحجاوي هون فيها 4700 طالب. ف احنا طبعا يعني بيت القصيد في كل ما احكيه انه المشاوير هاي ليست مشاوير سهله، وعمرها ما الحياه بتكون سهله، دائما في تحديات. انا اليوم ذكرت واحد على 100 من التحديات، ولكن التحديات تاتي باشكال والوان عديده جدا. ان كان انت مرات ناجح، حتلاقي انه العوامل المؤثره اللي حواليك حتؤدي الى فشلك مع انك انت جيد وممتاز. مرات بتكون انت مش ناجح، بتكسب يا نصيب، بتقول واو سبحان الله من الله. ولكن النجاح الفعلي ما بيجي إلا من الفشل. الفشل هو أحسن طريقة للوصول إلى النجاح. إذا ما بتفشل عمرك ما حتنجح. أتمنى لكم جميعا أن تكونوا هنا متحدثين في يوم من الأيام. أعتقد أجمل شيء أنا بشوفه دائما لما أجتمع مع الطلبة كمية الطاقة والإنرجي الموجودة تثلج صدري دائما. شكرا جزيلا.